نجيهم ان شاء الله غادي نوريك كيفاش تصايب واحد ال devis وبالذكاء الاصطناعي وفي البلاص. بقى معايا. اول حاجة كتجي الواتساب بيزنس، كتجي ال outils، كتجي الكاتالوج. هنا انا حطيت بعض ال produit ات هنايا، منهم واحد التليفون وواحد الصباط. المهم الا بغيتي تعرف كيفاش غادي تزيد هاد ال produit ات راه clique على ال lien ديال الفيديو لتحت غتعرف كيفاش تعمل متجر الكتروني ديالك غير من الواتساب. ما علينا، من بعد هاد ال produit ات اللي عندنا هنايا غادي نعمل لهم screenshot. غادي نعمل لهم screenshot. غادي نجيب هاد ال produit هذا كيف ما كتشوف لهنا، وغادي نجي لتشات جي بي تي، غادي نعمل plus، غادي نعمل فوتو، وغادي ن clique على OK. دابا انا غنصيفط message لتشات جي بي تي باش يعمل لي ال devis، يعمل لي مثلا جوج ديال التليفونات ديال الايفون وواحد الصباط. هادو غير امثلة اعتباطيه، ولكن انتم كيفاش غتشوفوا الطريقة سريعة. شوف غادي يعمل لي واحد ال devis، غادي يعمل لي فيه جوج ديال الايفونات كيف ما كتشوف في التصويره. الثمن ديال كل ايفون غادي يعمل له 1300 درهم، والصباط غادي يعمل منهم 3 ديال الحبات، والثمن ديال الصباط هو 100 درهم. وغادي تعمل ال total وغادي ت créer لي ال devis كامل فيه ال total. وكيف ما كتشوف هنايا انا من بعد ما اعطيته التعليمات، ها هو créa لي واحد ال devis اللي هو بسيط، يعني بغى ال client مثلا يعرف الثمن كل حاجة، بقى انت taper في PC، عطي لتشات جي بي تي هو غادي ي créer لك هاد التصويره هادي، وتقدر تصيفطها له مثلا لل client اولا ت créer على شكل PDF. وشكرا.